رحنا لها كثير، خليها أنطاليا هالمرة، ما رحنا لهونيك. شو ياسر؟ ليش متحمس كثير على أنطاليا؟ لا عادي، يعني فيها كثير شغلات حلوة. الأوليمبوس مثلا، أو الشلالات، ومهرجان البرتقال. ولا تنسى بيت الرسيهان كمان. خلص. احكي لي عن شغلة لإيلول، عن مديرها. منيح كتير، ما في منه عمو فرات والله. ايه هو منيح. وأيلول هي مربية بنته الصغيرة ناز، وكتير معلقة بأيلول، منشان هيك ما فيها تطلع على طول. ودخلك مديرها شو اسمه؟ فرات اسمه. وهلا اوضاعه كثير مخربطه. هيك لك بس ما تحكي قدام حدا. طبعا. افتحوا الباب، افتحوا الباب بسرعة. شو بك؟ بتعرفوا انه الميكروفون شغال والكل سمعكم؟ تقلعنا. ما رح ننام هلا؟ مو هلا، ليجي بابا ويقرر وين العطلة. بس بابا مطول. الصبح منعرف رأيه وقت الفطور، اوكي؟ ترك لنا المفتاح اذا بدك ونحن بنبعث لك اياه. هلا اول ما نبعد هي السياره بنبعث لك الجيب. نعم، الا ما يجاوب. مسكر ولا ما عم بيرد؟ يلا فهمت. ما كون محلكم مسكر المحل، هالشغل بده ناسه. لهلا رفيق بلبس كأني رايحة على النادي مثل كل يوم، عن جد عم احكي. ايه عارف، وانا عمعاني هيك رغم انه ما كان عندي دوام محدد. كنت بقول لها هدي بس، ما بيفيد الحكي، وردت الشغله مني. طول عمري كنت عصبي انا، وانت طالع عصبي مثلي. لوين لامه الله يرحمها، وهو العائل بيناتنا. تسلم بابا، بالعاده ما بتحب هدوئي. طبعا، حتى الهدوء في له مساوئ كمان يا ابني. حرام بابا، والله لو انت ما في منه. ايه بس لما بعصب وبتضايق من حدا بتأسف على اللي عملته كتير. ضل بقول ما بدي أعصب، بدي روق وهدي، بس ما بقدر أبدا. ومرت سنين كتيرة اكتشفت إنه الشغلة أبسط. محبة الناس فينا نكسبها حتى لو ما قدرنا نعبر له. إذا بتحب حدا وما بدك تخسره تعمل أي شيء شو ما كان. مزبوط بابا، بس بعرف صعب، أكتر من صعب. إيه بس هو الحل الصح، لأنه المحبة بتساوي كتير. رح جرب، صدقني رح جرب. ايه كاسكن يا جماعه. شفت شو سيئاته؟ ما بيسكت لما بيحكوا الكبار. لانه لساتني ابتدائي بابا. ما في منه أخي. إيه ماشي ماشي، ما بدي أحكي. وشاهد شاهد من أهلي. إيه. صح وهنا أستاذ. امتى المحكمة؟ بكره الصبح 9:30، بس بجوز اتأخر شوي. طيب رح تقبل؟ شو بساوي؟ هي هيك طلبت. خلص يعني؟ بالتأكيد، مو هي هيك بدها. عندي اقتراح، تعا معي، رزان بتكون رجعت ورح ساوي لكم قهوة بإيدي. لا هيدا والله بلاها، شغلي منتهي. طالما لهلا ما تغير شيء بلا ما نحركش الماضي. شكرا كتير لأنك وصلتني. واجبنا، عداد ونص. أها، وليش عداد ونص بالله؟ شو جيب لك الشرطة؟
هاتي قد ما بدك، ماشي الحال. كنت عزمتك على القهوة بس بتعرف. بعرف. رزان، بدي أقول شغلة. يعني عندك قرار مصيري بكرة. أكيد خدي القرار اللي بيريحك. قصدي إذا كانت طلقتي وصرتي حرة، عندي أمل نكون مع بعض. شكرا. خاطرك رمزة. الله معك. خاطرك رمزة. خير. شكرا بابا. شكرا لوقت. والله انبسطت بمشواركم. لوصلكم. لحظة، ضل عنا الليلة. ما بقدر، الأولاد. اوهو، بيكونوا هلا صاروا بسابع نومة. تعا في عنا فرشة جديدة، بنسهر وبنحكي لنا شوي. يعني بتعرف ماني مخبرهم. ايه حاجة تتدلل قدامي. امشي. شو أخيرا نامت؟ نامت بس بعد ما هلكتني. ليش أنا ما قلت لك شو قصتها ناز؟ وقت خلقت ناز ضلت نايمة شي شهر، نقلبها يمين نقلبها شمال، ما بتتحرك ولا حياة اللي من تنادي. لكن القصة من زمان. صحيح، بما انك فايقة، رجع فرات بيك؟ لا، ولا حتى بالتليفون اتصل. ما طمنك؟ وانتي ما طمنك؟ لا. يا الله، والله ما في بالعادة. مؤيد عم يحكي جد، رح يقطع كل الخطوط مع فرات. أنا قبل فرات حبيبتي، وبعد كم ساعة رح يقطع الخطوط معي أنا. لا، أنا برأيي تحكوا بالقصة يا رزان. ليش لحتى نحكي؟ اللي انكسر ما بيتصلح. يلا، نصيبه الواحد وبده ياكله. إذا رضينا أو ما رضينا، ليش لحتى نعذب حالنا؟ وهي خلصنا. لا ما شو تعبان. لكن أنا لمين مديت الفرشة؟ من إمتى أنا بنام على الأرض أخي؟ التخت إلي والفرشة إلها. طول عمرنا بننام هيك. يلا مثل ما بدك، لو مانك أخي بس. مو عيب حاوي هيك صور بأوضتك؟ بكرة بيضحكوا عليك الأولاد. وليش يضحكوا يعني؟ يا بابا لازم يفتخروا بعمهم. ايه طبعا. مو عمهم العظيم كان دون جوان زمانه؟ حكوا لك الملاعين؟ ما بتبقى السيرة عندهم. لك شو عم تقول؟ كل شي بينحكى هون بيطالعوه مني بكتر أسئلتهم. لا بقى تبرر شي بنوب. ليش ضل شي احكي؟ حكيت لهم كل شي. بصراحة أنا ما بتذكر، والله بيسألوني وأنا بجاوب. والله خدمتني. بتعرف إنه أنا ما عندي نسخة منه؟ ولا يهمك أخي، أنا بنسخ لك صورة عنه. بدي أسألك سؤال ولا بلا؟ قول. ما بزعل. من اليوم ورايح بدي أكون رايق، ما عاد أعصب. في حبيبة؟ يعني بحياتك؟ كنت خائفة حين تركت الملجأ، ولكن سعيدة. ستكون لي حياة خاصة لي وحدي. رأيت الدنيا وردية مشرقة، لكنها ليست كذلك.
الحياة أصعب بكثير هنا. أحبه ولا أستطيع البوح. لما لا أشعر بالقدرة على ذلك؟ لما لا أقول ما أريد؟ كلمة واحدة هي ما أريد. لسه عم استنى جوابك. جوابي لا، بس وحدة بتمناها. بتمنى كتير تكون بحياتي. الاسم أيلول ما؟ وانت شو عرفك؟ لا تنسى اني بعرفك منيح، من عيونك، عصبيتك، من النفس اللي بتتنفسه. انت مثلي الاعلى من انا صغير. وانا كمان بشوفك المثل الاعلى. ايه ايلول، ايلول حبيبتي. شي غريب. وليش غريب يعني؟ القلب ما يهوى. انت قلت لها شي؟ لا، يعني مو تماما. ليش يا زلمه؟ انت مفكر القصة كتير سهلة. وليش مو سهلة؟ فرات مو تعلمتني انه ما خاف من الحقيقة؟ كنت كذاب. ايه روح إلا ليش بدك تستنى؟ وشو رح تخسر؟ إذا رضيت ورح ترضى أكيد. هيك رأيك؟ يا زلمة شو قصدك؟ وليش حتى ما ترضى؟ الشغلة مبينة مثل الشمس. والله أنا خايف، ما بعرف. ولو أنت لازم تجرب لتحكم. الحب بيستاهل، وبلكي ما رجع تكرر. مين بيعرف؟ بعدين أولادك حابينها. لا تغامر، خبرها ما تعمل مثلي. أنا ترددت كتير. أيلول، بابا لسه ما إجا؟ طالما تخته لساته مثل ما هو معناتها ما إجا. يلا ننزل، الفطور جاهز. يلا. نمت منيح؟ الحمدين وهنا. يسلموا. يسلموا يسلموا يا بقداش. إن شاء الله صحة وهنا يا عم صادق. بقداش؟ انت بكل عرس إلك قرص؟ صيد شغال، شاي شغال، وبالنجارة ماشي، وصبي قهوة كمان. الشكر لعمي صادق وأخي لونز. حتى جلاتك ممتازة. لأني مجتهد ودريس. معناها بتستاهل مكافأة. قرب. هي حلوة أنا. معلش عمي فرات بلاها؟ ليش؟ ما في فرات رجع لك. ايه بس أنا ما بدي الكمالة، يلا. بس والله كتار هدول. ها؟ لا تناقش خلص بقى، بس هيك يلا. حتى لو أخذتهم ما بسايرك ها؟ سكوت وخود. طيب ماشي، لا تعصب. هات ايدك لبوسة. الله يرضى عليك شو مرضي، بس لا تدعي عليها بالكسر ها. عم صادق، هي قدامك عطاني المصاري. انت بدك تجنني يا ولد. انت اللي بدك تجنني. عم فرات، قمر، ناخذ علامات الفصل الأخير وشباط. هاي تفسر منامي، شفتي؟ بس إذا مفكر هالخاين إني ممكن أركض وراه بيكون غلطان. خلي بنات البلاستيك والسيليكون ينفعوا. إن شاء الله يشدوا فيه ويفلتوه ليلزق بكميون سايقه واحد أعمى. انت مكبرتيها كتير كمان. بالله شفت مسج بتليفون عم يقول عشق وغرام وحب. وانت طيب شو قريتي بهي المسج؟
لا يحتاج لمنقذ الغارق في بحر الحب. ايه شو يعني؟ هلا عم بنصرح هلكتيني مشان هي الشغلة؟ وشو أكتر من هيك؟ اللي 10 سنين ببحر العشق والغرام، التايتانيك ما صبرت قدي والله. ربي يا ربي صبرني عليها. شكرا لأنك اجيت. قبل ما أدق لك ترددت كتير. طول بالك يا زلمة، شو نسيت؟ نحن رفقات عمر. بلا طول سيرة. سامحني، انت بتعرف انه عصبيتي بتعميني، بس يعني بجوز يكون تجاوزت حدودي. مو بيجوز اكيد، وعملت مشكلة بدون اي سبب. انا بعرف انه بدك تترك حقك، بس احيانا الواحد ما بيقدر قيمة الناس اللي بيحبوه، الناس الوحيدين اللي ممكن يتحملوه. خلاصة الحديث أنا آسف وندمان. فرجيني هويتك مروة. ليش يعني؟ بدي أعرف أنت فرات ولا لا؟ شو عم تحكي؟ فرات اللي بعرفه ما بيعتذر، حتى ما بيخطر له. مو ممكن أبدا، ماني مصدق أبدا إنك فرات. يعني إجتك فرصة واستلمتني؟ ألو؟ كيفون حلو؟ أهلين، أنا مشغولة شوي. وأنا على الباب. اطلعي، عازمك على فنجان قهوة. لا لؤي، ما بقدر، مستحيل. طيب إمتى؟ بس يكون عندي وقت بحاكيك. وأنا ما رح أقدر بعدين للأسف. ليش؟ أنا على الباب، رح رن الجرس. شو؟ إذا ما بتجي بروح. رني. خلصنا بقى. موافقة؟ ايه موافقة. لا ترن الجرس لؤي. أنا على الباب. ايه بس على السريع مو هيك؟ ما بعرف محلات بالمنطقة. أنا بعرف واحد قريب. امتى ما قلت لك بدنا نمشي منقوم نمشي، تمام؟ تمام، أمرك. حبيبتي، ممكن أطلب إذن منك يا قلبي؟ وين رايحة؟ طالعة مع صديقي، بده يحكي معي شوي. بدنا نروح على محل قريب، شوية صغيرة بنحكي وبنرجع. على أي قرنة رايحين؟ إيه يا حبيب، شو رح تفرجيني الهوية؟ بلا هوية بلا بطيخ. رح ترجع ما؟ كل هالألاعيب ما بتخرق مشتى. فكرك تاكل مخي بلسان حلس ملس، العاب غيرها. عنو لعب يا رجل؟ لا تلعب هالدور، أصلا ما إلك أمان. اوعى تفكرني بحاجتك. بدي حدا اقلبه بالبلياردو. هات كفك. أول فرجيني الهوية. والله ماني بخجلك. جاوبني، ايه ولا لا؟ اللي عملته غلط. معك حق، بس ما لقيت طريقة لتقبلي تطلعي. إذا ردت شي بدك يصير فورا، مو هيك؟ ما عاد يعجبك إلو؟ بلا مقلسة. مو مقلسة، عن جد؟ يعطيك العافية مروان. أهلا سيد مؤيد، والله إلك وحشة. ايه طبعا، هلكت بغيابك. استغفر الله، مو قصدي. والله نسيت، تفضل. لا ماشي الحال، اتركي. السيد مؤيد رح يقعد على مكتبي. وانت وين بدك تقعد؟ بدنا نروح على أنطاليا أنا والأولاد. مروة، حجزينا على أنطاليا 6-7 بطاقات طيارة، ولا تنسي الأوتيل. الشغلة جد، اليوم رجعت. تمام، عطلتك انتهت.
وهلا بلشت عطلتي. بس فرات بدي اقول لك فرات حبيبي انا هلا معطل، يلا باي. أنا ما فيني أتأخر. اتفقنا ساعة وبس. لازم أكون مع ناس. طيب تعرفيني مو شاطر بالحكي، لهيك رح فوت بالموضوع دغري. أنا سبق ووعدتك أرجع. إيه وعدتك إني أرجع على اسطنبول نهائياً. إيه لو إيه؟ اللي بدي أقول لك إياه إنه طول فترة غربتي بهال7 سنين ما غبتي ولا لحظة عن بالي. وعدتك أرجع ورجعت. مرحبا يا حلوين. إجا بابا. هوبا. كيفك حبيبتي؟ منيحة. بارح ما اجيت، انت وين كنت يعني؟ كنت عن جده. عمك كان عنده موضوع مهم وضليت لنحكي. ونحن عنا موضوع كمان لنحكيه. شلونك بابا؟ مرحبا يا مشاغب. ايه ستي، شو الموضوع تبعنا؟ العطلة موضوعنا طبعا. ما حليناه يا عمري، من امبارح حليتها. ما حليتها. بلا، ورح نروح. لوين بابا؟ يا سيدي على انطاليا. على انطاليا. عيش بابا. عمورة رايحين على انطاليا. سمعت؟ عمورة قلت لك رح ننجح، ما صدقتني. رح خبر سهام. وانتي روحي خبري ايلول. ايلول مو هون، راحت. لوين راحت؟ ايلول لوين راحت يا ناس؟ راحت تشوف رفيقة نفسه، وقال بعد نص ساعة بتيجي على البيت. وقالت وين بدها تلاقي رفيقها؟ شغلة. يا الله شو قالت؟ نسيته. عيودة، اليوم في عندي خبر مهم، ولا ما كنت دقيت عند الصبح؟ شو خبرني؟ مؤيدة تراجعت عن الطلاق؟ لا عايدة، الموضوع غير. الشغل الثاني يا ست، اليوم يعتبر أول يوم برجعة أخوك مؤيد على شغله. يا سلام على هالخبر، حلو كتير عند الصبح. كان معك حق، كنت مستحيل ضل بلا شغل. معناتها مؤيد وأنا كمان عندي خبر. ما بعرف خبري إذا منيح ولا لا. شو الخبر؟ احكي لي. من شوي تركت الشغل أنا كمان. ليش عايدة؟ ما بعرف، طلع شغلهم كتير مخربط. يعني مو عرفانين راسهم من رجليهم، مو منظمين. لما تتعود على النظام بالشغل صعب ترضى بأقل. احكي لي أنا. تعي شوفي عنا الترتيب والنظام، ما في شيء على شيء أصلا. تعي لهون نظمينا. شو قلت حضرتك؟ شو استلمت أنت مدير أخيرا؟ مو تماما. هلا شو؟ بس أنت وافقي وخلاص. وفرات يعني ما بظن أنه عارض هالشي. شو عم تحكي؟ مثل ما عمل لك، بس فكري. لا مستحيل يا عايدة. تمام، بوعدك. ابدا ما تفكري انه الغربة سهلة. اشتغلت بكل شيء وتحملت كتير. اشتغلت بمرآب واشتغلت ناطور ونظفت مزارع. ابدا ما كان عندي مشكلة. بعدين الله رزقني ووسعت شغلي لحتى نحقق احلامنا مع بعض. وها هاي الجيب برا.
باقي البيت اللي بجنيه راح يكون عادي، يعني مو قصر. لؤي بدي دورك كل الدنيا، بس انت غمضي عيونك واشري باصبعتك على الخريطة. إذا بدك على القطر ما عندي مشكلة. لؤي اسمعني، أنت لما رحت كنت متأكدة إنك رح ترجع أكيد. قلت لها لمروة راجع أكيد، مستحيل يتركني. لؤي ما بيتركني، لا. بعمري ما تركتك، لهيك رجعت على البلد. بس نسيت قديش ضليت هني؟ خلال 8 سنين إجاني 6 مكاتيب، مو أكتر. 6. أخذني الشغل، ما نسيت. كان لازم حقق شي مشانك انتي. هلأ مالك مضطرة تشتغلي عند حدا، مالك مضطرة تساوي شي ما بدك إياه، لأنك حتصيري معي هلأ. يا ريت الشغلة سهلة هيك. وحياتك سهل. أنا ما عاد في شي عندي مهم. قالوا لي أنا لساتني بحبك، كنت بحبك ولساتني هيك. بحبك من زمان ومجنون بحبك. حبيبتي تتجوزيني؟ مرحبا، أنا لؤي. إلو قالوا لي استني. فرات يا الله، فرات قالوا شو صار لك؟ اهدي، شوفي حالتك كيف. اهدى. مين بيكون هاد؟ لؤي خلص إذا بتريد. هذا اللي بتشتغلي عنده؟ هلأ بتبطلي، لا تضلي ولا دقيقة. شو دخلك؟ شو يعني شو دخلك؟ تعلمتي ودرستي مشان تشتغلي عند واحد مثل هاد الزلمة؟ لؤي قلت لك إذا بتريد، خلصنا بقى. وانتي بس بتشتغلي عنده؟
ايلول اذا بتريدي جاوبيني، هالزلمه شو بكن لك؟ وممكن تقبلي تتجوزيني؟ بكفي لؤي، فهمت بقى؟ بكفي. الأيام قامت وانت واقف قدامي وما في غير عم تحاسبني. ما حاسبتك، أنا ما عم حاسبك، أنا سألتك مين بيكون؟ شو يعني مين هاد؟ يكون مين ما يكون؟ بتغيب سنين وشهور وبترجع فجأة وبدك تعرف كل شي؟ ليش؟ انت أبي؟ ولا أخي الكبير؟ ولا حبيبي؟ انت مين؟ ولا حدا. أنا واحد إجا من آخر الدنيا، واحد ترك كل شي وإجا مشانك. أنا ما قلت لك تجي. سألتني شي؟ هلأ بسألك. لا تسأل. بس من حقي أفهم شو اللي صار. ما في داعي. واحد بيجي فجأة وبيوقف فوق راسنا، بتموتي خوف. قديش كنا نحكي إنه لازم ننتصر على كل المخاوف اللي عشناها بالملجأ، لهيك تعلمنا مشان نوقف على رجلينا. ليش خفتي من هالزلمة؟ ايلول انت لازم توضحي لي السبب. بدك يعني اوضح؟ هذا الزلمة أنا بشتغل عنده بالبيت، فرات بيك. هالشي بعرفه وغيره. بعدك مصر تعرف الجواب عن سؤالك الثاني. ايه إذا بتريدي ممكن تتجوزيني؟ لا. كيف؟ لا. نعم مؤيد. وينك انت يا شريك؟ موجود. وين يعني؟ الشوارع، حارات، يعني داير بالسيارة. اللي عم اسمعك مؤيد. ولو معنا محكمة اليوم. ايه لازم اروح على القصر العدلي وتأخرت، وهون ما في حدا منهم. رايح على القصر العدلي. اوكي طيب روح انت، انا عندي شوية شغل. اصبح بتلحقني. طيب ماشي. ايه فرات، في شي تاني؟ نعم. هلا حكيت مع عايدة وهي عندها استعداد ترجع، بس يعني لو تحكي معها. هلا انت ما حكيت معها؟ خلصنا. شو شريك؟ فيك شي؟ منيح مؤيد، انت كيفك؟ والله ما بعرف، لحد هلا منيح. لكن منيح. يلا مع السلامة. تمام، خير ان شاء الله. اطلعي ايلول، اطلعي لوصلي. تاكسي تاكسي. الو نعم. اهلين. فرات بيك اجا مروة؟ لسه ما اجا، هلا كنت عند مؤيد بيك. شو صار؟ صاير في شي؟ ايه في شي صار، في كارثة صارت وما بعرف كيف رح حلها. قل لي شو صار معك؟ حكيت ايلول شي؟ ما حكيت. شو صار لك هالمرة أخي؟ ما حكينا بالموضوع أنا وياك؟ فكرت إنك قررت. ليش انت ما بتعرف قرار اخوك؟ بحكي لك بعدين. لازم ما تتأخر، اطلع واسمعني منيح، احكي معه وراح تعرف إنه معي حق. بلا ما تكون واثق لهالحد بكل شيء. كان عنا معلم علم نفس بالبكالوريا،
كان يقول الناس بتضللك، ولازم تكون حذر. وشو دخل علم النفس هلا؟ اخوك مجرب وبيفهم بهي الامور. تركنا من هالحكي هلا، جاي مشان موضوع تاني. مضطر سافر برات المدينة لكم يوم، بقدر اعتمد عليك مشان الأولاد؟ طبعا طبعا، طمن بالك. ايلول موجودة اساسا. بعرف، بس بدي اياك تكون فوق راسهم. تعهدت لهم اني رح اخذ المشوار بالعطلة، وهلا اكيد رح يعملوا مشكلة، وخصوصا الناس. ناس اكيد رح تقوم الدنيا، اكيد. وهي المايو تبعي. تمام. باربي وين المايو تبعك؟ ايلول وين كنتي؟ اجيت حبيبتي اجيت. بس بسرعة لازم نجهز امورنا، بابا رح ياخدنا على مصيف. بابا كان عم يدور عليكي. ايه شفته؟ وقالك انه رايحين على انطاليا؟ لا ما قال لي. هلا رايحين. شوفي انا جاهزة هلا، يلا قومي لنجهز اغراضك. طيب انت يلا كمان. حبيبتي. ايلول شفتي له وين المايو تبع الباربي؟ محطوط جنب تيابك على سريرك. حبيبتي غادة، ما لازم تروحي على مكان بدوني. خلص حبيبي، رح حطك بشنطة السفر واخدك بدون ما حدا ينتبه. بس ما بتسعني شنطة سفر وحدة، لازم تقسمينا لنصين ليمشي الحال. والله أنا معجبة بخفة دمك، تقلعنا من الشغل وأنت لساتك عم تنكت. والله أنا ما عم نكت وعم بحكي جد، وبكرة شوفي كيف رح ألحقك. بلا جنان براء، عم قلك ما فيك تلحقنا على محل، نحن رايحين مع بابا. هي أنت ما عم تسمعني، عم قلك بابا اللي أخذ مني موبايلي، وبابا اللي تركنا بسببه أنا وإخواتي البيت. عم قلك بابا الرجل العصبي الحنون. حبيبتي إذا رحتوا أنتوا وشافني تاني يوم شو فيها يعني؟ بركي إجيت بالصدفة، هيك رح نقدر نقنعه. طلع فيني براء، ما بسمح لك إنه تستهتر ببابا أبدا. ها؟ لك شو عم تقولي؟ أني تحقير هاد؟ يعني بالنسبة لإلك بابا رح يقول هيك. حبيبي براء جاي لعنا على أنطاليا. ولوين؟ على القرية السياحية اللي رحناها. حتى على الغرفة؟ طبعا، وهيك بيكون آخر لقاء لإلنا وآخر عطلة. ليش شو المشكلة؟ ما بيصير حبيبي، اقرا شفايفي. ما بيصير. يئست. متأكد انه ابوكي ما فهم الموضوع وبيدعي هيك. طيب ياسر، يمكن تكون اجيت لانطاليا، بس شلون اجيت لجنب بيتنا؟ صدفة، احيانا بيصير هيك. حاجتك بقى. والله بيصير. مثلا صديقين من صفنا التقوا حارة من حارات روما. محسن لف من عند الزاوية وشاف علي صدفة. بابا ما رح يقتنع بهالحكي. طيب إذا اضطر الأمر خلص ما بدنا نكذب، رح قل له الحقيقة، ومحسن وعلي شاهدين علي. خلصينا بقى فتون، كسرت ايدي. اسمعي، ما بيصير، هي مو لعبة، هي رياضة. حلو، ولإمتى رح تضل مستمرة هالرياضة؟ أنا لأنحاف بقدر ألبس المايو تبعي. ليش عم تعندي لك اختي؟ اشتري مايو جديد وخلصينا. لا، أنا بموت وما بتراجع. وإذا خليتك تنطي كمان شوي رح تموتي بالأزمة القلبية أساساً، فلا تخافي. اجا عمورة. شان استني هون، ما بصير تروحي. بنت شام راحت، شلون رح لوح بالحبل بدون شام؟ فهميني شلون؟ بنربط الحبل بطرف الشجرة. يلا رايحين على انطاليا. غريبة، ونحن كمان رايحين لششماع على المعسكر. يا ربي، يعني مصيبة. يا ريت جيتوا معنا على انطاليا. ويا ترى شو رح تعملوا بأنطاليا؟ ولا شيء، رح نتدرب على الناي، هيك شغلات. هاي فكرة حلوة كتير، برافو. ملاك مساك انت طرف الحبل وبعدين بتروح بتتدرب على الناي. لا يا امري الله. يلا ناز منيحة مو هيك؟ ايه منيحة،
بظن آخر فترة ما عادت شاغبت. بس أكيد بس تسمع إني لغيت الرحلة رح تجن. بعتقد رح ندبر الأمر مع أيلول. أنا هلأ فهمت. أنت بدك تاخد أيلول معك. طيب، رح أهتم بكل شيء. شي يوم المسا رح نجيب الأولاد لهون. بابا رح يفرح كتير فيهم. أصلاً هو عم يجيب سيرتهم كتير بهالكم يوم.